السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا كاملين في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم التحضير ديال الدواره من يدين ما صراحة ديرها زوينة ولذيذه، ويجي فيها واحد المذاق زوين، وتجي داك الروا ديالها يجي خاتر ومعلك. بغيت نشاركها معكم، وهي اللي غادي تقدم لكم المقادير، وهي اللي غادي تحضرها معكم. يلا ما قولي لنا شحال غادي ديري ديال الدواره وقدمي المقادير للمشاهدين. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ راكم مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هنا عندنا كيلو ديال الدواره، عندنا العطريه، كاين الملحه، البزار، كاين سكينجبير، الخرقوم، القرفه مليحه. هنا عندنا بصله، الزيتون ديال الدار، عندنا معدنوس يابس، ما عنديش طري، عندنا معلقه ديال الزيت حيت الدواره فيها ليدام، واللي ما يبغيش ليدام كاع ما يديرش. ممكن ما نديروهاش، اللي كانت الشحمه بزاف ما نديروهاش. وحنا دايرين الشحمه بصح ماشي بزاف بزاف. وكاين طريف ديال الحامض المصير، كاين ثلاثة ديال الفصوص ديال الثومه. قليل اللي يدير فيها الحامض مصير، ولكن انا لاحظت الحامض مصير يعطيها واحد المذاق زوين، تجي مختلفة على الدواره ما تكون عاديه. يلا ما غادي نبداو. بسم الله يا ربي. وحنا سالقين الريه، تبان لكم كحلة، نسلقوها عاد نطيبوها باش ما ديرناش الكشكوشه في الكوكوط. ديروا بصله، ديروا ديك الزويته، نديروا العطريه كاملة، ثومه. هاد الثومه ما انت كنتي دايرها في ال congélateur ياك؟ واه، congelée، حقاش داه في هاد الوقيته دير النباته. في ال congélateur تبقى مزيانه. درنا داك الطريف ديال الحامض المصير. صافي غادي ديريها تقلى. ندير واحد شوية ديال المعدنوس انا ما تخرجش بزاف. صافي نديرو هاد التقيله، غادي ندير هاد التقله، وفاش نقدرها غادي ندير فيها غير القياس اللي طيب فيه، ما نكثرش حيت هي فيها الماء. غادي نردوها طيب، وفاش توجد نتلاقاو. بقاو معانا. سمحوا لي راني ما وريت لكمش التحميره، كنت ناسياها. هاني غادي نديرها ضروري متحمره، ونكثروا شوية باش تجي محمرة وزوينه، المرقه ديالها تجي زينة. وراها تقلات، هانتوما تشوفوا هذا غير الماء ديالها اللي طلقاتو، راه تقلات. وها هو القياس ديال الماء اللي غادي ندير. بسم الله. غير هاد الماء غادي يقد وطيب فيه. صافي هاد الماء حقاش راها مازال عاد تطلق الماء، وتنقصي لها النار. نقص لها طيب بالمهل. واه على النار. الورا ديالنا راها وجدت، هانتوما تشوفوا الروا ديالها خاتر، جات مزينتها لذيذة. وغادي نزيدو عليها الزيتون ديال الدار ديال هاد العام، راه وجد لينا. غادي نردها فوق العافية غير تبخ شوية داك الزيتون فيها، ونتلاقاو ان شاء الله. هيا الدواره ديالنا وجدات، جات لذيذة والله الا تبارك الله، واحد الريحة طالعه ما شاء الله. الله يخلي لك صحتك امي. امين حبيبتي، بارك الله فيك. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. الفيديو القادم ان شاء الله، وما تنساوناش ب les likes والاشتراك وشي commentaire زوين جديد ان شاء الله. ان شاء الله. تبارك الله عليكم كاملين، والفيديو القادم ان شاء الله. سلام.